هي المدخل الصحيح لامراض الكلى انك تدرس الجلوميرولونيفرايتس. لان الجلوميرولونيفرايتس اللي يفهمها كويس هيفهم النفرولوجي كويس. ففي البدايه هنبتدي بالديفينيشن. يعني ايه جلوميرولونيفرايتس؟ يعني ايه جلوميرولوباثي؟ لان ساعات تجد مكتوب ايه patient suffering from كذا جلوميرولوباثي، في تعبير اخر patient suffering from glomerulonephritis. هل هم حاجتين مختلفتين؟ هم حقيقه by definition glomerulonephritis are group of diseases. ما هوش مرض واحد، ده ممكن تلاقي 20 عيان كلهم عندهم glomerulopathy، بس ده نوع وده نوع وده نوع. Group, so it's one, not the one disease, of diseases of inflammatory or non-inflammatory. قلنا inflammatory يعني ممكن عيان جاله bacterial infection followed by glomerular disease، فده inflammatory origin زي post-streptococcal glomerulonephritis. او حاجه ما هيش inflammation زي الدايابيتس، الاميلودوزس. في affection للكدني هنا by a process which is not inflammatory in nature. So we say glomerulonephritis or glomerulopathies are group of diseases of inflammatory or non-inflammatory nature involving primarily the renal glomeruli. كلمة primarily هنا أقصد إن الديزيز أساساً في الجلوميرولاي إنها ممكن بالتبعية شوية تغييرات في نسيج الكلى، زي مثلاً tubular change, tubular interstitial change. يبقى هنا إن الأساس بتاعي it is a glomerular disease. بعد كده هنيجي نقول الجلوميرولونيفرايتس عشان نفهمه كويس، وعشان لما انت عيان واقف قدامي ده عنده جلوميرولونيفرايتس لازم في 3 حاجات واضحين. What is the etiology? What is the pathological changes في الجلوميرولاي? What is the clinical manifestation? عشان كده لما هنيجي نتكلم عن الجلوميرولونيفرايتس هنتكلم عن etiology, pathology and clinical syndromes. فنيجي نقول ايه عيان جاي بالجلوميرولونيفرايتس. This could be idiopathic primary or it could be secondary. يعني ايه؟ يعني عيان جاي مثلا بعينيه ورمه بطنس، عنده اديمه لور ليمب، وعنده كورتيزوريا وعنده هيماتوريا، ده جلوميرولونيفرايتس. ابتديت اكزامن، اخد هيستوري، اعمل انفستيجيشن، لابوراتوري، راديولوجيك، كل حاجه نيجاتيف، يبقى ده هسميه برايمري glomerulonephritis او idiopathic glomerulonephritis. انما اذا لقيت سبب زي مثلا لقيت عنده هيسترودايبيتس يبقى السكندري تو دايبيتس، عنده لوبس يبقى سكندري تو لوبس، عنده اميلودوز سكندري تو اميلودوز، بياخد دراج يبقى سكندري، يبقى الجلوميرولار افكشن نتيجه وجود سيستميك اور اذر كوز. ده معنى secondary، وده الكلام ابليكابل على اي حاجه زي مثلا كارديوميوباثي ايديوباثيك او secondary to autoimmune disease، مثلا نيوروباثي ايديوباثيك او secondary، نفس المنطق. فالجلوميرولار العيان اللي هو جاي بشكل جلوميرولار ديزيز ممكن يكون برايمري، فنقول patient with primary glomerulonephritis فهمنا يعني ايه، او with idiopathic glomerulonephritis فهمنا يعني ايه، او اقول عيان with glomerulonephritis secondary to diabetes. طب ايه هي السكندري كوزز عشان نمسكهم مع بعض؟ It could be infection، والانفكشن ده زي بكتيريا، وفي بكتيريا كتيره تسبب الجلوميرولونيفرايتس. اشهر حاجه الستريبتوكوكال. عندنا مرض مشهور بالذات الاطفال اسمه بوست ستريبتوكوكال جلوميرولونيفرايتس. مش معنى كده ان الستريبتوكوكال فقط هي اللي بتعمل، في بكتيريا كتيره ممكن تعمل glomerular disease. بارازايت زي الشيستوزوما نيفروباثي، ملاريا نيفروباثي، هذا بارازايت. اوكي. فيروس زي الفيروس المشهور قوي وليه النهارده بنشوفه الHCV، هيباتيتس سي فيروس. كل الناس بتقول هيباتيتس، بيعمل هيباتيتس، انه ممكن يعمل رينال ويديني HCV
related glomerulonephritis. يبقى فيروس زي السي والبي فيروس. واضحه؟ الانفكشن other causes زي collagen diseases، ودي مجموعه كبيره جدا منها الايه؟ الاس دي اي، البولار ارثرايتس نودوزا، وروماتويد ارثرايتس. كل دي اوتو اميون ديزيز. ممكن العيان يبقى جاي بهذا السندروم زائد يبتدي عينيه يتنفخ، يجيب عنده بروتينوريا، عنده اديمه، يبقى كان عنده لوبس نيفرايتس كومبليكيتد، اللوبس سيستميك لوبس اريزوماتوز كومبليكيتد باي نيفرايتس. عنده روماتويد وزين هي ديفلوب نيفرايتس. عنده بولي ارثرايتس نودوزا زين هي ديفلوب نيفرايتس. واضحه؟ او دراج، وهنا بقى ايه؟ الجلوميرول ديزيز هنا انديوس باي دراج احنا بنديه للاسف، وده بيبقى سايد افكت. فلازم نبقى عارفين الحقيقه دي. عشان ايه؟ عشان لما بدي الدواء ده ابقى اوير ان العيان ممكن يجيله مشاكل في الكدني، ابقى سيمبلي اعمل ريبيتد يورين اناليسيس، ادور على وجود بروتينوريا، اشخص المرض بدري، اقوم اسحب الدواء اللي ابتدى يعمل مشكله. زي ايه؟ زي البنسلامين. البنسلامين له اسم تاني ارتامين. البنسلامين ده هو بيستخدم، بتوع الروماتولوجي بيستخدموه عشان روماتويد ارثرايتس، وبتوع الهيباتولوجي بيستخدموه عشان البيلاري سيروز. ماشي؟ فالارتامين ممكن العيان عنده روماتويد قاعد بديه الدواء ده هتلاقي جاي منفخ واديمه وبروتينوريا وهيماتوريا. دواء تاني الجول، في حقن، يقول لك حقن دهب. العيان ده بياخد حقن دهب اللي هو بتاع الروماتويد برضه. ممكن الايرون ان يكومبليكيت بنيفروباثي. الاسبرين، الاسبرين احنا عارفين له 3 تايبس اوف رينال ديزيزز. ممكن الرجيك، عيان اخذ اسبرين او اي نون سترويدال جاله الرجي في جسمه، هرش وطفح، زين نيفروباثي. او ان هو قاعد ياخد اسبرين بقاله 10 او 5 او 6 سنين، ففي كيوميليتيف افكت ده قاعد يترسب في التيبلو انترستيشن ويجي لي برينال فيلير. او ان يجي نيفروباثي، يجي ايه؟ نيفروباثي يبقى جاي باثنس واديما وبروتينوريا. الاسبرين ناخد بالنا من الكلام ده. الباراديرون ده انتي ابيليبتكس، انتي ابيليبتك ممكن يعمل لي نيفروباثي. والهيروين، الناس اللي هم هيروين ادكتس لايبل ان يجي لهم نيفروباثي. اذا دراجز، انفكشن، كولاجين ديزيزز، بعد كده ميتابوليك ديزيزز زي الدايابيتس والاميلوز. دول 2 ديزيزز. يعني لما بتيجي تقول لي فيري كومن كوز اوف نيفروباثي اللي انت بتشوفه اكتر عيانين جايين بالنيفروباثي بيبقى ايه؟ الجيولوجي هقول لك دايابيتك. الدايابيتس سبب هام جدا. الانسان عنده دايابيتس اذا كان تايب 1 بعد 10 سنين او 15 سنه يبتدي يجيله بروتينوريا. تايب 2 اي وقت ممكن بعد 6 شهور سنه يبقى عنده دايابيتس وكومبليكيتد باي دايابيتك نيفروباثي. العيان بتاع الاميلوزس، وفي الاميلوز ده احنا عارفين لها اسباب كثيره. الكومن اللي دايما بنساه مرض اسمه FMF فاميليا ميديترينيان فيبر. العيان يبقى ليه ريكارنت ابدومينال بين ونجلكتد، ما اتعالجش كويس، كان بيشخص ان هو كولايتس، يبتدي بعد عده سنوات يجي بنيفروتيك سندروم، ثم بعد كده يخش في رينال فيلير. مالجنسي زي هوجكن ليمفوما، بجد ان عيان عنده ليمفادينوباثي زي هي ستارت تو ديفلوب بروتينوريا اند ايديما اند باثنس. You treat Hodgkin lymphoma, kidney lesion disappear. ده السيناريو. انما احيانا نجد ان عيان جاي لنا من البدايه بنيفروتيك سندروم، نيفروباثي يعني، وقاعدين ندي تريتمنت وبعد سنه يبتدي الانفلود تبان. يعني احيانا النيفروباثي يمانيفست earlier than diagnosis of malignancy. يعني هذا يعني ان المرض بيبدا النيفروباثي بيبدا قبل، لا هو النيفروباثي المالجنس موجود انما نوت يت ديسكفر بيان ديسكفري زي انما بيطلع الانتيجين بتاعته ويظهر لي الكدني ليجن وبعد مده يبتدي الانفلود تبان. فعيان كبير في السن جاي لي باول مره نيفروتيك سندروم لازم افكر في اندر لاين مالجنس. واضحه؟
احيانا بقى في هيريدو فاميليال ديزيز زي حاجات كتيره، الاشهر اللي هو الالبورت سيندروم، وبنشوف فاميليز كتيره بهذا المنظر بيبقوا جايين بكذا حاجه. نفروباسي يعني بقى ليها هيماتوريا، ممكن موستلي هيماتوريا، ممكن يكون معاه بروتينوريا، ممكن يجي في الكرياتين قاعد يتزايد، يعني ده كل ده علامه لنفروباسي. ان اديشن هتلاقي عنده حاجات معينه، عنده ديفنس which is nerve deafness، nerve deafness، و eye complication زي كيراتيكونس او abnormality في اللينس بتاعت العيان. يبقى ده اسمه البورت سندروم، اي اير كدني، ثلاث حاجات. يبقى النفروباسي تقول عيان جاي جلوميرولونيفرايتس، اول حاجه وات از كوز؟ تقول لي ايباسيك، خلاص انتهيت، معنى كده انك فحصت وعملت انفستيجيشن everything نورمال، ده ايباسيك اوبريت. او ان تيجي تقول لي انا عندي نفروباسي ديو تو دايابيتس، دايابيتيك نفروباسي، نفروباسي جيستوزومال نفروباسي due to HCV related nephropathy. Nephropathy due to intake of drug اللي هو بنسلامين او بول. يبقى لازم تقول لي ايه؟ التيولوجي، والا يبقى الكلام مبطول. طيب عرفنا التيولوجي. الاسباب الثاني اللي هو كثيرا ما نريد ان نعرفه، وهو ايه هو الباثولوجي تايب؟ يعني عيان جاي بإديمة ونفروتيك سندروم او كرياتين بيعلى، فعايز اعرف نوعه ايه؟ ما هو من غير ما اعرف نوعه مش هقدر اتوقع الاوتكم، مش هقدر اكتب علاج، فلازم اعرف النوع ده ايه. باخد عينه من الكدني، العينه دي بإبرة، الإبرة دي بتخش في اللور بول اوف ذا كدني، بنفضل الرايت كدني، ماشي؟ لو في مشكله هذا لا يمنع ناخدها من الليفت سايد. الرايت لان هنا الكدني في الليفر موجود، فالليفر بيبقى منزل الكدني تحت يبقى ايزي، وان لو في اي مشكله والابره حاولت خدت تيشو من الليفر مفيش مشكله. تمام؟ يبقى we prefer the lower pool not upper pool. we prefer it should be lower pool، ما ينفعش upper او middle. lower pool and preferably right kidney. واضحه؟ وبتبقى بإبرة بناخد النسيج بنبعته لبتوع الباثولوجي بيحفظوه، يبقى هاردن ويتقطع بميكروسكوب ويتسبغ ويتشاف تحت الميكروسكوب. بنشوف ايه؟ تحت الميكروسكوب. طب تحت الميكروسكوب زي ما اتفقنا مهم ان يجي لي التقرير. هشوف ايه؟ في احتمالات اللي انا هشوفها الموجوده قدامكم دي. اسماء ممكن في البدايه تشوفوها تقول ايه الطلاسم دي، انما لما ناخدها واحده واحده هتلاقيها اتس فيري ايزي. نبتدي باول واحده اللي هي ايه؟ بنسميها مينيمال تشينج او نيل تشينج. نيل يعني مفيش، يعني اذا تحت الميكروسكوب مش هتلاقي حاجه. عيان جاي وارم، عينيه وارمه ورجليه وارمه على الاخر وبروتينوريا، في فول سندروم، اخد عينه نتيجه تحت الميكروسكوب اتس نورمال. يعني هنا هايبر ماجنيفيكيشن لجلوميرولس، هنا دي 1 جلوميرولس، دي نورمال جلوميرولس تماما، فنسميها ايه؟ نيل تشينج، نو تشينج، بنسميها نيل تشينج ديزيز. هنيجي نشوف ادى من بره، ده البارايتال وول اوف ذا جلوميرولس، شايفينها؟ ده اليورينري سبيس، ده اهو، ده اليورينري سبيس، ده الفيسرال لاير الجوانيه، مش كده؟ ده الفيسرال لاير، ثم ننتقى الكونتنت بتاع الضغط، بنسميه الضغط. هتجدوا ادا كابيلاري، صح؟ ادا كابيلاري نيومن، وده كابيلاري وبيزمنت ممبرين نورمال تماما. دي كابيلاري وده الكابيلاري وول بتاعتها، يعني ده نورمال، وده الاندوثيليوم، ده الابيثيليوم اللي بنسميها بودوسايت، بودوسايت اهي. دي ميزانجيال نيوكلياي اهي، ميزانجيال نيوكلياي، والاحمر ده الميزانجيال ماتريكس.
فده ممكن اعديها نورمال، انها ممكن واحد اسود شويه يقول لا استنى هنا الحته دي الميزانجيال وايدن شويه، الحته ده اهي الميزانجيال وايدن شويه، خلاص دي وايدن شويه، خلاص يا سيدي ما تزعلش، انا بقول نيل تشينج، خلاص مينيمال تشينج، فبيسموه ايه؟ مينيمال تشينج او نيل تشينج ديزيز. يبقى ده اول نوع عيان جاي بنفروباسي يوجوال نفروتيك سندروم، عملت كده بايوبسي لقيت الشكل ده وقلت عنده مينيمال تشينج نفرايتس. طب كلمه بسيطه، النوع ده ايه؟ جود. طيب usually the patient to respond to treatment الستيرويد هتبقى حلوه قوي and usually kidney function is normal and usually does not progress to uremia. يبقى سهل مع عيان عندي اعمل بايوبسي زي كده ابقى انا سعيد كتريتنج فيزيشن، عارف ان الكورس هنا هيبقى جميل وحلو وفي تفاؤل وابقى حاسس ان انا عملت حاجه. طيب تاني نوع اسمه ايه؟ فوكال اند سيجمنتال جلوميرولوسكليروز. الكلمه دي لها 3 معاني. يعني انا عندي ليجن، انا تحت الميكروسكوب شايف قدامي 20 جلوميرولاي مثلا 15 جلوميرولاي مثلا، وقاعد اعمل سكاننج ببص عليهم كده، بلتقي ايه؟ التقي ال 20 جلوميرولاس دول او 30 هنا كويس كويس كويس، العب ده الحته دي فيها ليجن، وده كويس كويس الحته دي فيها ليجن، يبقى ليجن ده اسمه ايه؟ فوكال. صح؟ ده مش كده وبس، يبقى في فوساي اوف ليجن ما بينهما نورمال تيشو، والفوساي دي بجد ان الجلوميرولس مش كلها افكتد، ده سيجمنت منها هنسميه فوكال اند سيجمنتال ايه؟ الجلوميرولاي سكليروزس، يعني الاسم سهل، فوكال اند سيجمنتال جلوميرولوسكليروزس، وده كومن ديزيز اهو. احنا كبرنا 1 جلوميرولس فهتجدوا ايه؟ الجلوميرولس دي ادا يورينال سبيس اهو كويس اهو حلو جميل، قادر اجيبه، ادا بارايتال لاير، ادا الفيسرال لاير، الحته ده السيجمنت دي ايه رايكم فيها؟ سكليروز حمراء خالص اهي، يبقى هنا في سيجمنتال جلوميرولوسكليروز. لو بصيت على الحته المحيطه بتبقى نورمال، يبقى ده فوكال اند سيجمنتال جلوميرولوسكليروز. ده النوع ده ابتدي قلبي يدق، العيان ده احتمال يبقى ريسبونسيف تو تريتمنت، ادي العلاج ده العيان بيتحسن بيستجيب، انما في احتمال في بعض الحالات not responsive and will progress to renal failure. ده الأرخم من كده بقى، ده انت لما تزرع كده ممكن يرجع في الكلى المزروعه. ماشي؟ يبقى الفوكال سيجمنتال ما هبقى هقعد سعيد، احتمال يعني مش كويس واحتمال يعوق. ماشي؟ يبقى ده الفوكال اند سيجمنتال، لما تلاقي العينه جت كده ابقى متوتر. ماشي؟ طيب النوع الثالث اسمه ممبرنس جلوميرولونيفرايتس. فاكرين اما كنت بوريكم النورمال جلوميرولس انا قلت البارايتال ابيثيليوم، الفيسرال لاير، وخشينا جوه وريتكم الميزانجيوم والميزانجيال نيوكلياي، وشفنا الكابيلاريز، شفنا النيومن، وشفنا البيزمنت ممبرين. نورمال. هنا بقى الباثولوجي في حته واحده في البيزمنت ممبرين، عشان كده بنسميه ايه؟ ممبرنس. يبقى المرض هنا فين؟ مش في البارايتال، مش في الفيسر، ده مش في الميزانجيوم، ده في البيزمنت ممبرين. ماله؟ هيبقى كده. اذا جيتوا شفتوا الجلوميرولس دي هتجد ورينا كده كابيلاري نيومن، ادا كابيلاري نيومن، صح؟ شايفين البيزمنت ممبرين عامل ازاي؟ فيري سيك. الثانيه اللي كنت وريتها لكم البيزمنت ممبرين ده اكنك رسمه بالقلم الرصاص، هنا فيري سيك. طب شوف هوريك الكابيلاري الثانيه اهي، الكابيلاري اهي، شايف؟ ده الكابيلاري نيومن، ده البيزمنت ممبرين فيري سيك.
اخباره ايه؟ النيوكلياي تقريبا عاديه، والميزانجيوم يبقى ده بنسميه ممبرنس نيفروباثي. النوع ده ممكن يبقى احسن شويه من الفوكال سيجمنت. يتصل بالآتي: ممكن يحصل spontaneous remission، يعني لو العيان حالته مش صعبه مفيش داعي تخش عليه بقى كورتيزون وسايكلوستامايد والسبريسيف دراج، ادي تشانس لسبورت تريتمنت، ممكن هو يتحسن. اذا ما اتحسنش بيبقى الفرصه كبيره ان هو يرسبوند للتريتمنت. تمام؟ احتماليه البروجريس تو رينال فيلير قائمه ولكنها اقل من الفوكال سيجمنت. واحتماليه الريكارنس بعد الزرع اذا فشل كلوي تبقى اقل من الفوكال سيجمنت. هل انا واضح؟ طيب بعد كده هنجد ايه؟ تلاحظوا ان الليجن 1 و2 و3 مفيش فيهم بروليفريشن، يا نورمال شيدز او شويه سيكنينج في الميزانجيوم، يا اما سكليروزس which is segmental او فوكال، او سيكنينج في البيست ميمبرين. في بعض الليجنز بقى كلها بتتصل بحدوث بروليفريشن في السيلز بتاعت الجلوميرولار، فنسميها ايه؟ بروليفرتيف جلوميرولونيفرايتس. وحسب مكان وشكل البروليفريشن بنسميها، فهنقول ايه؟ ميزانجيال بروليفرتيف جلوميرولونيفرايتس من اسمها. الميزانجيال نيوكلياي زحمه ماشي، انما من اسمها البيزمنت ممبرين مفيش حاجه، جاست زحمه في البيزمنت ممبرين. هتجدوا ادا لو جبت ادا تيبيولا اهي، ادا كلمه كابيلاري وهو اهي بيزمنت ممبرين بتاعها كويس، ادا كابيلاري اليومن ادا البيزمنت ممبرين بتاعها كويس، ادا كابيلاري بيزمنت ممبرين بتاعها كويس، كابيلاري بيزمنت ممبرين حلو اهو. انما الميزانجيال نيوكلياي زحمه، شايفين نيوكلياي كتير اهي، 3 لاير، 1 2 3. هنا زحمه نيوكلياي، هنا زحمه، هنا زحمه، يبقى ده بنسميه ايه؟ ميزانجيال proliferative glomerulonephritis. Usually this patient present by hematuria. Usually present by hematuria. انما ممكن يجي كمان بنفروتيك سندروم، انما هيماتوريا بتبقى اكتر. والبروجنوزيس از ريزونبل، معقول، يعني احسن من الفوكال سيجمنت، انما اقل من ايه؟ من التشينج. طيب التاني بقى هجيب حاجتين، ميزانجيو، ده كان اسمه ميزانجيو بروليفريتيف، لا ده ميزانجيو اند كابيلاري. يعني ميزانجيو كابيلاري هاجي هنا، يعني في ميزانجيال بروليفريشن زي السابق، بس في نفس الوقت معايا كابيلاري وول سيكنينج، بنسميه ايه؟ ميزانجيو كابيلاري، او ساعات يسموه ممبرينو ممبرين بروليفريتيف، يعني ممبرين سيك وفي بروليفريشن في الميزانجيو. يبقى ده ديزيز واحد له اسمين، يا اما ممبرينو بروليفريتيف يا اما ميزانجيو كابيلاري، لهم معنى واحد. واضح؟ طب وريني الصوره اهي. ده خيبه، ده ساعه ما نشوف العيان ده بقى ايه نتعب قوي. دور على كابيلاري اليومن، ده كلها حمراء، الاحمر ده ميزانجيو، وكلها نيوكلاي الزرقاء شايفينها ميزانجيال بروليفريشن. طب فين الجلوميرولاي؟ اهي، ادا كابيلاري، ادا كابيلاري اليومن، شايف كل ده سكن، مش كده؟ دي كابيلاري اليومن، شايفينه؟ كل ده سكن، يبقى ده ايه؟ سكن في الكابيلاري وول، بروليفريشن في الميزانجيال، نسميه ميزانجيو كابيلاري. ساعة ما نشوف المنظر ده من اوحش الحاجات. ماشي؟ فده بجد العيان ده هو بيبقى جاي اوحش عيان، يبقى جاي بنفروتيك سندروم وضغطه عالي وكرياتينين عالي. ماشي؟ يعني بروجنوز كلينيكالي از ورس.
And this lesion usually is not responsive to treatment. يعني فوق السيجمنتال في بعض الحالات بتستجيب تمشي كويس. لا ده usually not responsive to treatment. بندي ستيرويد، ندي سايكلوسامايد، ندي ازوسايكلين، العيان عيني ايه؟ يورم ويتنفخ ويجيله كوشنايد فيس وزي ما هو النفروتك. ويوجوالي it progress to renal failure. ويوجوالي بعد ما تزرع كده تتركلير الكلى. يبقى ده من اوحش الليجن. اسمه ايه بقى؟ ميزانجيو كاباري او ميبرينو بروليفر. عرفنا التسميه جت منين؟ وساعة ما نشوفه يعني تيجي تقول لي عدى عملت له بص نفسك في ايه؟ قلت نفسك في لما نمشي. طب ما جاش، تحب ايه؟ طب ميمبرز، طب ما جاش، ميزانجيو بروليفر، طب ما جاش، طب فوكر سيجمنت، طب ايه؟ اوحش حاجه. تمام؟ لان ده بقى ايه؟ الامور صعبه علينا شويه. طيب النوع الثاني بقى بيبقى وحش برضه. التاكرو الويربس عندكم جوه الكابيلاري اليومن بيز ممبرين، عندكم ميزانجيال ماتريكس، ميزانجيال نيوكليار، عندكم يورينال سبيس، عندكم بارايتال بليت. صح؟ الشغل اللي كنا قاعدين بنتكلم فيه كلها جوه الطفل. صح؟ جوه الطفل ده بقى اكسترا. القصه كلها في اليورينال سبيس. في بروليفريتنج سيلز فين؟ في اليورينال سبيس. جوه في اليورينال يعني من بره السيلز دي بتبقى سيل بروليفريشن محوطاها كده. فشكل ايه؟ كريسنتك. فنسميها كريسنتك جلوميرولونيفرايتس. اما تزيد ماشي حوطتها في سيركمفرنشال بقى ماشي. السيلز دي بتبقى انفلاماتوري سيلز، بعد كده تبقى فايبروبلاست، والفايبرس تيشو بيكونتراكت، يبقى بتمسك حاجه بتخنقها كده ماشي. يبقى البروليفريشن في اليورينال سبيس بياخد شكل كريسنت. الكريسنت ده بيبقى في البدايه بيكمبرس الضغط او الضغط اهو، والكريسنت موجود اهو زي ما انتم شايفين كده. ممكن يكون كريسنت صغير، ممكن كريسنت كبير، ممكن يحوطها داير، انما في النهايه الكريسنت ده بيبقى فايبرس ويكمبرس مور اند مور لغايه ما ينهي الجلوميرولار. فده اسمه كريسنتك جلوميرولونيفرايتس. عرفنا يعني ايه كريسنتك؟ ماشي. الديزيز ده usually present as rapidly progressive glomerulonephritis. هنقولها بعد شويه. يعني العيان بيتدهور بسرعه شديده. rapidly progressive يعني النهارده الكرياتينين بتاعه 1.5، بعد اسبوع بقى 3، بعد اسبوع بقى 7، بعد اسبوع العيان بقى يوريميك وعاوز يغسل يا اما يموت. شايفين؟ بنسميه ايه؟ rapidly progressive glomerulonephritis. ساعة ما تسمع عيان جايب rapid progressive glomerulonephritis فكر في ايه؟ usually او mostly this is the crystatic pathological. أهمية الليجن ده you have to diagnose it early and you have to treat very aggressively. يعني بنعمل ايه؟ مراعاة العيان مثال بريدنيزولون وكورتيزون. usually في الأمراض العادية بدي 10 مللي جرام 20 مللي جرام بكتير 60 مللي جرام في اليوم. هنا بقى بدي بالز 500 مللي جرام daily 5 days. شوف الجرعة قد ايه؟ and سايكلوسامايد اللي هو بيسموه كيماوي يعني علاج very aggressive. سايكلوسامايد pulse IV. Otherwise the disease will progress and patient will go into uremia. واضحة؟ يبقى النوع ده اسمه كريسنتك جلوميرولونيفرايتس. النوع الاخراني اسمه IgA nephropathy. IgA nephropathy. قبل ما اقول يعني IgA nephropathy
الباثولوجي وبنسبقها في السابغات العاديه هيماتوكسين واليوسين بتورينا حاجات اللي احنا شفناها دي. انما في نفس الوقت برضه حته من النسيج بتاع الكلى بتبقى في الديب فريز او فروزن، بنقطعها ونصبغها صبغات مناعيه. صبغات ايه؟ اميونوستين. صبغات ايه؟ مناعيه. والصبغات المناعيه دي يعني ايه؟ انا متخيل ان الكدني دي فيها اميون كومبلكس، يعني انتيجين وانتي بودي. ماشي؟ الانتيجين دي حاجه فورين، والانتي بودي جسم الانسان كونه مسك فيه وراح عند المصفى بتاعتنا اللي هي الكدني واتحشر هناك وعمل مرض. دي الفكره. طب الانتيجين ده اي حاجه في الدنيا ما اقدرش ادور عليه ولا ايه؟ انما اقدر اقول ان الاجسام المناعيه اميونوجلوبولين، يا اي جي جي، اي جي اي، اي جي ام، سي 1 كيو، سي 1 4. ماشي؟ فانا عارفها. فبنجيب الكدني تيشو بتاع العيان واقطع عده شرائح، الشريحه الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه. دي فيها ايه؟ بدور على الانتيجين. عندي بقى انتي هيومن اميونوجلوبولين محضره بارنب او هورس او اي حاجه. الانتي هيومن ده اهو، الانتي بتاع ده، يعني مثلا انا متوقع هنا اي جي جي، انا بقول انتي اي جي، هنا اي جي اي، انتي اي جي اي، هنا سي 3 انتي سي 3. بتحضر فين؟ في الارنب. الانتي ده بس بشبكه بماده فلوريسنت، يعني في الضلمه تشع اخضر. واضحه؟ فباجي بجيب مثلا الفلوريسين كونجوجيتد انتي اي جي اي واحطها على الشريحه دي. فلوريسين كونجوجيتد انتي اي جي جي احطها على الشريحه الثانيه. انتي اي جي ام، انتي سي 3. اثبت الشريحه بتاعتي. صح؟ لو اللي انا بدور عليه مش موجود تفرق عن لو كان موجود. اذا كان موجود الانتي هيسبق، تضرب فيه زي ما تضرب مسكه خلاص. لو مش موجود عين. فالشرايح دي بحطها تحت الحنفيه بس. لو ما فيش حاجه جيت ابص تحت الميكروسكوب الفلوريسنتي ضل ما فيش حاجه نيجاتيف، يبقى ما فيش اميون ديبوزيتس. واضحه؟ انما لو في بقى اي جي جي في الشريحه دي، اي جي اي في الشريحه دي، اي جي ام، سي 3، اجي اخدها تحت الميكروسكوب شبكه وفيها ماده بتشع عندها لون اخضر يبقى بوزيتيف. يبقى هنا ايه؟ الشريحه دي بتاعت ايه؟ اي جي اي، يبقى هنا في اي جي اي ديبوزيتس. دي بتاعت ايه؟ اي جي جي، اي جي جي ديبوزيتس. اي جي ام نيجاتيف، ما فيش اي جي ام. فاهم؟ فبسبقها بالديفرنت ستينز الانتي اللي هو لازق فيه فلورسين ماده فلوريسنت، واجي اشوف عاده في الميزانجيال كابيلاري وفي الكريستينتيك في الميزانجيال بلتقى ديبوزيتس مختلفه. بلتقى اي جي جي واي جي ام واي جي اي وسي 3 وسي 4، بلتقى كذا حاجه. انما في نوع بقى بلتقى كل ده نيجاتيف ومني اي جي اي بيشع خالص. ماشي؟ يعني لو جيت ميزانجيال كابيلاري لقيت اي جي جي اي جي اي جي ام سي 3 في الهواء. انما جيت بقى لقيت اي ليجن انما لقيت فيه كله نيجاتيف ما عدا الاي جي بارز قوي، فنسمي المرض ده ايه؟ اي جي اي نيفروز. يبقى عرفنا اي جي اي نيفروز جت منين؟ اي ليجن موجود عندي يوجوالي بروليفرتيف ليجن. يوجوالي ايه؟ يوجوالي ميزانجيال بروليفرتيف. ممكن التقى ميزانجيال بروليفرتيف، ميزانجيو كابيلاري، ممكن التقى كريستينتيك. ببحث بالامينوفلوريسنس لقيت كلها نيجاتيف ما عدا الاي جي اي فائع، يبقى ده اسمه ايه؟ اي جي اي نيفروز. واضحه؟ طب ايه اهميه النيفروز؟ يبقى ما ننساش كلمتين، ان ده بروليفرتيف ليجن يوجوالي ميزانجيال بروليفرتيف وبالامينوفلوريسنس دومينانت اي جي اي. يبقى دي جملتين صح؟ الثالثه يوجوالي بريزنت از هيماتوريا، ريكارنت هيماتوريا. يوجوالي بريزنت از ايه؟ ريكارنت هيماتوريا. يعني لما تبتدي عيان يجي يقول الواد ده اهو كل شويه يجي يجيب دم، يقعد يومين ثلاثه يجيب دم في البول يعني، ويروح بعد شهرين ثلاثه راح ايه؟ جاله زوره التهب في زوره، هوب راح متبول دم.
قعد 3 ايام وراح. بعد 6 شهور مش عارف راح متبول دم على طول. ده ايه؟ اي جي ايه؟ نفروباثي. واضحه؟ اي جي ايه. This is the commonest type of nephropathy in the West. يعني تيجي تقول في امريكا، اوروبا، اليابان، اكتر ريجن عندك ايه يا عم؟ اي جي ايه نفروباثي. عندنا ممكن يكون كومن، بس للاسف العيال بيجي دوماتوريا بتدوه فين؟ عند بتاع المسالك. يروح عامل اكس راي واي في بي وانجيوجرافي، مفيش حاجه يا عم، روح ما عندكش حاجه. يوم يجي لنا احنا بقى بتوع النفرولوجي بعد ما كان عنده رينال فيلير، هتعمل بايوبسي انت اكيد اتروفيك وفايبروتيك. يبقى هنا ايه؟ ما هوش كومن لانه في ميس كوندكت. انما في اوروبا وامريكا it is the commonest lesion اسمه ايه؟ اي جي اي نفروباثي. كومنلي يجي ازيماتوريا، انها ممكن يجي بنفروتيك ونفريتيك وكل حاجه. واضحه؟ انما كومنلي هيماتوريا، كومنلي ميزانجيال فوريبر، ديفينيتلي بالامينوفلوريسنس دومينانت اي جي اي ديبوزيت. ده الصوره. هنلاقي الصوره في الضلمه اخضر بيشع. الاخضر ده اللي هو ايه؟ الديبوزيتس. الديبوزيتس ده هنلاقيها كلها اي جي اي. لو عملت حاجات ثانيه هتلاقيها ايه؟ نيجاتيف او فيري فين. واضحه؟ يبقى كده احنا عرفنا لو قلنا الجلوميرولونيفرايتس او النفروباثي يعني ايه نفروباثي والجلوميرولونيفرايتس؟ ايه هو الايتيولوجي بتاعنا؟ ايه هو الباثولوجي بتاعنا؟ لما تكون عنده روح يعمل عينه كده تقوم تكتب الحاجات دي. ايه هو الكلينيكال مانيفستيشن؟ العيان ده هو ممكن يجي باي حاجه. يجي نفروتيك سندروم، وهنعرف يعني ايه نفروتيك سندروم. ممكن يجي باكيوت نفريتيك سندروم، وهنعرف يعني ايه اكيوت نفريتيك سندروم. ممكن يجي برابيدلي بروجريسيف جلوميرولونيفرايتس اللي انا اديتكم هنت عليها من شويه. ممكن يجي بكرونيك نفريتيك سندروم. ممكن ديسكفر باي تشانس، عيان ما عندوش اي حاجه، انما بنعمل تحليل بول نلاقي اسيمتوماتيك يورين ابنورمال. يعني افهم من كده ان عيان عنده لوبس، عنده ايه؟ سيستميك لوبس، ممكن ما عندوش كيد افكشن، ثم بعد 2-3 سنين اعمل يورين اناليسيس بتاع شويه بروتينوريا، يبقى جاي هنا بايه؟ اسيمتوماتيك. ممكن انت راح جاي نفروتيك سندروم، ممكن جاي لي برابيدلي بروجريسيف جلوميرولونيفرايتس it is the same disease. ماشي؟ ان ممكن يجي بديفرنت كلينيكال مانيفستيشن. تمام؟ طب نمسك الديفينيشن بتاع كل واحده من دول عشان بس ما تبقاش اسماء كده تايهين معاها. يعني ايه نفروتيك سندروم؟ يعني 4 حاجات. عندي insidious onset of massive edema. خد بالك هنا في كلمتين insidious وماسيف. يعني ايه insidious؟ يعني عاد جاي لك وارد. طب انت وارد بدك تورم من ايه؟ تقول لك يا انا بقالي 10 ايام، يوم اخوي يقول لي يا اخي ده انت بقالك اسبوعين. تقول اختك لا ده انا شايفاك من 3 اسابيع كنت بتقوم من النوم عينيك مرمه. يعني insidious. غير ما ناخد بعد شويه اكيد نفريتك. امبارح والله العظيم كان كويس، صح الصبح عيان. اكيوت نفريتك، فده معنى كلمه ايه؟ انسيدو. تاني حاجه ماسف. عامل منفخ مورم وارد. ليه ورمه على الاخر؟ ليه ورمه؟ ايفن ممكن تلاقي عنده اسايتس، ايفن عنده بلورال ديفيوجن. ماشي؟ يبقى ماسف اديما. غير الاكيوت نفريتك زي ما نشوف بعد شويه عنده شويه اديما بس تنفيخه بسيطه ويجوز عنده شويه ورم. انما دي ماسف ايه؟ يبقى هنا ماسف ادام نفروتك ما تتكلمش. تمام؟ هيفي بروتينوريا يعني جمع بول 24 ساعه. هو نفس العين يقول ايه؟ انا وانا بتبول التقى اكن حاطط ايه؟ صابون رغوه كبيره كده. ماشي؟ بروسي يورين كل ده بروتين. يبقى واذا جمعت بول 24 ساعه التقى كميه البروتين اكثر من 3.5 جرام، وكل واحد 1.73 سكوير متر سيرفيس اريا. يعني كل واحد 73% سكوير متر سيرفيس اريا. يعني ايه الحته دي؟
يعني تقريبا واحد وزنه 60 كيلو، اذا حسبت السيرفس اريا هيبقى كده. اذا جمعت يبقى 3.5 جرام او اكتر، ممكن يكون 4 او 5 او 10 او 15. انما لو واحد بقى وزنه ضعف كده، وزنه 120 كيلو، 3.5 جرام ما يعملوش نيفروتيك سندروم، ده انا عاوز قدها مرتين. طب لو واحد اصغر من كده عنده 30 كيلو، لا ده 3.5 دول يغرقوه، انا عاوز نص الكميه دي. واضحه؟ عشان كده بنقول ايه؟ 3.5 جرام بير واحد 73% متر سكوير جرام. يبقى اديمه هيبوبروتينوريا. طب ما هيبوبروتينوريا بالتبعيه هيحصل ايه؟ هايبو البومينيميا، او تاثير القلب بتاعه واطي. بنشوف ناس القلب بتاعه 1.5، يعني ايه؟ يعني فيري، يعني هايبو البومينيميا مرعبه، ماشي؟ وبالتبعيه برضه هايبر ليبيديميا، بتاع الكوليسترول بتاع العيان ده 500 600، ده خبر. كل ده نتيجه الهايبو، يبقى ده نيفروتيك، يبقى ده صوره عيان نيفروتيك. امال الاكيوت نيفريتيك سندروم ساعات بنسميه اكيوت نيفرايتس، تمام؟ من الاكيوت هذه ايه؟ ان في رابيد اونست اوف اديما، يعني امبارح كان كويس النهارده وارد، بس الاديما دي ما هياش نيفروتيك، مش ماسك. وتاني حاجه اليورين سموكي احمر، حسب النوع، ممكن يكون زي الكوكولا، زي الشاي، زي حسب الثقافه يعني. احمر. الام تيجي تقول الواد بيجيب دم، الواد البول بتاعه محمر وعنده اوليكوريا وعنده هايبرتنشن، يعني مصدع. الام تيجي تقول ايه؟ الواد سحب النوم مصدع، والدور اللي انتوا جاي يصرخ يقول لي الحقيقه يا ماما انا الحمام بتاعي دم، والواد لغايه طول النهار خش الحمام مره واحده، يبقى عنده اوليكوريا، عنده ريد يورين، وعنده هيدك، مش كده؟ من الهايبرتنشن، تمام؟ وتقول انا لاحظت برضه ان هو قايم من النوم عينيه منفخه، ده الاكيوت نيفريتيك غير النيفروتيك. ها؟ اليورين هيوريني حاجه مهمه جدا. هناك قلنا في بروتينوريا، هنا قبل البروتينوريا قلنا ايه؟ ريد سيل كاست، وهنعرف يعني ايه ريد سيل كاست بعد شويه هتشوفوها. ريد سيل كاست وبروتينوريا. طبعا هنا البروتينوريا ما هياش هيفي بروتينوريا، ممكن يجيب جرام، جرام ونص. واضحه؟ عشان كده ما عندوش اديمه، ماسك اديمه، اديمه بسيطه. السيرم اللي خدت عينه دم بقى، هناك لما جبت سيره الدم قلت قلب منغلق وكوليسترول عالي. هنا قلت نمره واحد الكرياتينين عالي شويه، ميبي، خد بالك كلمه مي، في عيان ممكن الكرياتين بتاعه يبقى نورمال، انما في عيانين الكرياتينين يبقى عالي. بس خدوا بالكم هنا الكرياتين عالي هنا يعني ايه؟ 1.5 2 بكتير، 2.5، غير الرابد البروجريسيف هيبقى ايه؟ 6 و7 و10، قول زي ما انت عايز. الرابد ليه بروجريسيف ده 1.5 2 2.5، ويوجوالي ريكفرز زي ما هنشوف بعد شويه. الالبومين هيبقى نورمال لان ما عنديش هيفي بروتينوريا عكس النيفروتيك. والليبيد يوجوالي نورمال لان الليبيد هناك زادت عشان في هايبو البومينيميا. واضحه؟ يبقى ده لو قلت لك قول لي البلاد في النيفروتيك والنيفريتيك تقدر تجيب. النيفروتيك مينلي هايبو البومينيميا وهايبر كوليستروليميا او هايبر ليبيديميا، انما هنا هيبقى الالبوم حاجه بسيطه او ممكن يبقى نورمال او اذا كان في فتره بسيطه قوي، والليبيد هتلاقيها نورمال، انما هنا هتلاقي الكرياتينين عالي شويه. اليورين هنا لازم تقول لي ار بي سي ريد سيل كاست، هناك لازم تقول لي ماسيف بروتينوريا. البروجنوزيس يوجوالي جود اند ريكفري كير زي ما هناخدها بعد شويه. احنا جايبين كلمه جود عشان اللي جايين بعد كده باد، تمام؟ يبقى دي تاني صوره. اعتقد الصوره في ذهنكم دلوقتي نيفروتيك غير النيفريتيك. واضحه؟ ثالث حاجه هي الرابيدلي بروجريسيف glomerulonephritis، دي بتيجي رابيد اونست زي الاكيوت نيفرايتس with development of uremia. اجد ان العيان بروجريسيف development of uremia زي ما حكينا،
يعني امبارح كان تعبان النهارده، امبارح كان كويس النهارده تعبان، انما بتاع الاكيوت نفرايتس هتلاقي كرياتينين واحد بعد 5 ايام تلاقي بقى 1.5 او 2، بعد اسبوع تلاقي بقى نورمال رجع طبيعي. انما اخينا ده ايه؟ طالع مش حاجه واقفه في وشه ماشي، وديفلوب يورينيا. اليورين هتلاقي نفريتك سيدمنت، وما تسمع نفريتك سيدمنت يعني ار بي سيز وريد سيل كاست. نفروتك يعني بروتينوريا ماشي، نفريتك سيدمنت. سيرم كرياتينين should be high، احنا قلنا ايه في الاكيد نفرايتس may be، واذا زاد هيرجع تاني يبقى طبيعي. لا هنا هاي ومش هيقع وهيعوز بهالس. if untreated aggressively زي ما حكيت من شويه the prognosis is poor and patient will lose his function. هنا الرابد البروجريسيف البدايه واضحه معروف هي امتى، والمسار حسول مكتوب بوضوح بالحب باين، البدايه والنهايه باينين، عكس بقى الثالث ده بقى كرونيك نفريتك زي ما تكون كاتبه حكايه بقلم رصاص باهت عشان تفتريه مش عارف. سلولي بروجريسيف العيال تسالك تقول لي يا عم انت عيان من امتى؟ لا كان مش عارف انك كويس. يا عم ده انت جلودك انتهت، انت الكرياتين بتاعك 10، تتكلم في ايه؟ يا عم ما اشتكيتش. تبتدي تغلب في الكلام. فعلا انا بتهيألي 6 شهور ابتديت اتعب. ده انا من سنه وانا طالع روحي متغير وساعات برجع. الله ده انا فعلا اصحابي بيقولوا من سنه ونص ان انا باهت كده زي ما يكون عندي انيميا. يعني ايه؟ مش قادر يحرك، مش قادر. slowly progressive على مدار الشهور والسنين، والبدايه غير واضحه. ودي ايه؟ الكرونيك ديزيز. تفاجئ عيان جاي ماشي كويس مش بتحصل انه عنده سيروتيك ليفر وبورتال هايبرتنشن ودير هيماتيمس. يا عم انت تعبان مش كده. برضه ايه؟ قلب يابس فاهمين؟ برضه النفروباس كرونيك نفريتك، البدايه من بعيد ومش حاسس بيها، والعيان اكتشف بعد ما القصه المأساة اكتملت اركانها. يعني ايه؟ عنده بروتينوريا، عنده هيماتوريا، عنده برودكاست، ونعرف كلمه برودكاست دي بعد شويه يعني ايه. والكرياتين بتاعه هاي، وكل علامات اليوريميا واضحه، وتقول له يا عم انت مش قدامك غير سكتين. يعني واحد جاي مثلا جاي جاست جاب شيل بيشتكي ان عنده شورت هيدك وفاتيجابيلتي وبور ابيتايت، انت قاعد بتقول له ايه؟ ده احنا عاوزين نعمل غسيل كلى او عاوزين نزرع كلى في الاضراب. ده الكرونيك ايه؟ نفريتك. وخدوا بالكم ما تنسوش كلمه ايه؟ البرودكاست هنبقى ان شاء الله. يبقى ده عندنا نفريتك رابد البروجريسيف، وعندنا الكرونيك نفريتك سندروم. واخر حاجه بقى عشان ما نبقاش مأساويين على طول اللي هو ايه؟ الاسيمتوماتيك يورين ابنورماليتي. ده عاده عيان ما بيشتكيش من اي حاجه وبالصدفه بيعمل يورين اناليسيس اكتشف عنده اشياء، زي مثلا طلبه خاشين الجامعه بيعملوا تحليلات، واحد بيتعين، الناس بتوع الكليات العسكريه بيعمل يورين اناليسيس اكتشف عنده هيماتوريا. بتبقى طبعا مايكروسكوبك ما هياش جروس بالميكروسكوب بس، انما اليورين يبص له عادي ما فيش فيه حاجه. ممكن انتهى بروتينوريا او الاثنين مع بعض، اسمها اسيمتوماتيك هيماتوريا، اسيمتوماتيك بروتينوريا، او اسيمتوماتيك يورين فايندنج، الاثنين مع بعض. طبعا هنا الكرياتين يبقى نورمال والبروجنوز يوجوالي اكسلنت. يبقى ايه؟ لما يجي عيان عنده نفروباثي او جلوميرولونيفرايتس، الكلمه دي تخبط في دماغك 3 حاجات. لو تسمع مش حاجه اسمها كده. قول لي هو الكلونج بتاعه ايه؟ ده بس خلاص عرفت. الباثولوجي بتاعه ايه؟ ده ميزانجو كابيلاري، والبرزنتيشن ايه؟ نفروتيك سندروم. يبقى ده كده اتكلمت على الجيولوجي، الباثولوجي، والكلينيك. لما نيجي نفهم النفروباثي نفهمه بهذه الابعاد. وبقى عيان جاي في نفروتيك سندروم، هل الكلام ده محتمل؟ هعدي، انما لازم اقول لك طب ما تفهمني يا اخي، هو ده باسك ولا سكندري؟ لازم تقول. طيب نفروتيك سندروم يا ترى، طب ما ميزانجو كابيلاري بيعمل نفروتيك سندروم، طب ما منين ما بتشيل بيعمل نفروتيك سندروم، طب ما الممبرنس بيعمل نفروتيك سندروم، لازم كده.
يقول ايديوباثيك نيفروتيك سندروم ميمبرنس او مينيمال تشينج، يبقى انا عرفت قصتي انا رايح فين. ميزان الكابيلاري حضرت نفسي لرحله طويله من المعاناه. مينيمال تشينج سهل، هديه علاج هيبقى كويس ماشي. ميمبرنس او انت بتستنى مش هناخد كورتيزون، ما ندي علاج بسيط ممكن يحصل سبونتينيوس. فعشان افهم ابقى فاهم الابعاد الثلاثه، الاركان الثلاثه، الايتيولوجي، الباثولوجي، الكلينيكال برزنتيشن. دي اول محاضره